بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو راح نحلو إن شاء الله تمرين في سيركوي مونوفازي. Donc module électrotechnique fondamental 1, circuit monophasé, le deuxième exercice. صح. L'énoncé du deuxième exercice واش عندنا؟ عندنا le circuit de la figure 1.23 هذه. Donc لاحظوا بلي عندي une résistance R1 enserrée avec une impédance Z alimentée, l'ensemble est alimenté par une tension U, 50 comme module et 30 comme déphasage, comme argument. Ça, un courant un générateur de tension alternatif. Donc, واش يقول لك في l'énoncé, une puissance de 300 watts est dissipée dans le circuit série de la figure 1.23. dont بحيث le facteur de puissance est de 0,6 inductif. Déterminer la puissance apparente absorbée ainsi que l'impédance série Z Rx du circuit. معناه المطلوب هو la puissance apparente absorbée من السيركوي كامل، وأيضا لازم نحسبوا cette impédance Z inconnue. صح. إذا هنا لازم ديشيفريو يا جماعة لينونسي نتاعنا. هذه الكتروتكنيك احيانا هكذا دايره، لازم ديشيفري مليح لينونسي. ونعطيكم مثال اليوم ان شاء الله، نحاول في نفس الوقت نعطي لكم كيفاش ديروا ان شيما تاع ليكزيرسيس. دونك لاحظوا معايا، يقول لك ان بيسونس دو 300 وات. من لونيتي نعرف باللي سي اون بيسونس اكتيف، على جال لونيتي اللي لو وات. لو كانت فيا نقول ابارونت، لو كانت فار نقول رياكتيف. دونك مادام راني نشوف وات، دونك عرفت بلي سي اون بيسونس اكتيف. هذه الاولى. دون لو سيركوي، واش معنى هذه؟ لا بيسونس اكتيف كونسومي بار لو سيركوي كامل، ماهوش نتاع ار وماهوش نتاع زاد. دونك سي لا بيسونس اكتيف توتال. صح. زادو عطاونا لو فاكتور دو بيسونس، دونك عطاونا كوسينوس في. دونك ايماجيني عندك لا بيسونس اكتيف وعندك لو كوسينوس في اللي هو 0.6. كيفاش يكون 0؟ قال لك اندكتيف. واش معنى اندكتيف؟ معناه في الي سوبيريور ا زيرو، معناه لونغل دي فازاج الي سوبيريور ا زيرو. اندكتيف معناه لي في تاع الاندكسيون يغلب، معناه لو دي فازاج الي سوبيريور ا زيرو. ها واش معناه اندكتيف. صح. دوك نروحو نحلو التمرين. لي دوني اللي عندي شكون هما؟ لي دوني اللي عندي لا بيسونس اكتيف توتال دو سيركوي، قالوا لي 300 وات. صح. وقالوا لي لو كوس في سي لو فاكتور دو بيسونس ايكال 0.6، وقالوا لي باللي في هي سوبيريور ا زيرو. هادو هما لي دوني اللي عطاوهم لي. صح. دونك هو قال لك كالكولي اس. انا ندير لو شيما تاعي. اول حاجه نكتب اس ايتيغال يو اي هكذا، كيما اس ايتيغال عفوا، باش تعرفوا كيفاش دير لو شيما. دونك اذا نتبع هنا، دونك اذا نتبع هذه لو شيما الاول، دونك اس، دونك il faut calculer le courant I هكذا. باش نحسب لو كورون اي لازم نكون نعرف زاد، مي زاد الي انكوني. دونك هذا سو لو بروميي شومان، ما يلحقنيش. اجل زاد في حد ذاتها مطلوبه في التمرين، دونك ما نقدرش نتبع لو شيما سويفون. صح. ندي اون دوزيام فورمول بي تيغال اس كوسينوس في. دونك لو كوسينوس في عندي، دونك هنا نقدر اس نكتبها تساوي وشنو؟ بي sur cosinus phi. Donc c'est le deuxième chemin. Les deux étapes برك. هذا نقدر له. صح.
Le troisième chemin, نقدر نقول لازم نحسب la puissance active totale. نزيد نحسب لأنه يعني سي انتيليجون تفهموا هكذا، لازم تكون انتيليجون، دير دي شيما وتشوف لو شيما اللي يخرجك. نقول بلي أنا اس est égal à P plus GQ. دونك لازم لي دونك هذه كي تكون فيكتور دونك او موديل هي بي او كاري بلس كيو كاري. دونك لازم نحسب بي توتال اللي دوني ولازم نحسب كيو توتال. اسكو نقدر نحسب كيو توتال؟ صح، راني ندير لكم في الشيما باك مازال بديتش نحل. اسكو نحسب في الكيو توتال؟ دونك هنا نكتب كاع لي شيما هنا وحدهم. لو بروميي شومان قلنا عندي اس تيغال اي، دونك الفو كالكولي اي، وباش تحسب او الفو كوناتر زاد. علاش؟ لانه عندك لا طونسيون اي تيغال، جا عندك لا طونسيون او تيغال زاد اي، دونك اي تيغال او سور زاد. هذا لو شومان الاول. سوبوندون زاد هي في حد ذاتها سي ان برودوي لازم تلقاه، دونك هذا سي با ايفيدون. الحل الثاني، اس تيغال على راسين تاع بي او كاري بلس كيو كاري، دونك لازم نحسب بي توتال بيان سور توتالير، دونك سيت اون دوني، دونك لازم نحسب الكيو توتال. الكيو توتال في حد ذاتها هي تساوي سوا اكس توتال اي او كاري انكونو، سواء ال تيغال هي في حد ذاتها اس سينوس في حد ذاتها سيت اون انكوني، سواء تيغال او فوا اي سينوس في حد ذاتها سيت اون انكوني. دونك هذا لو دوزيام شيما كيف سي با ايفيدون. دونك نشوف لو تروازيام شيما، عندي بي تيغال اس كوس في، دونك ديريكتومون نقدر نكتب اس تيغال بي سور كوس في. دونك بارمي لي تروا شيما، بارمي لي تروا شومان كلهم يؤدوا للنتيجة نظريا صحاح، لكن حسب المعطيات نتاع التمرين هنا تخصك زاد وهنا تخصك كيو، والكيو ديبون دو اكس ما عندكش. دونك هنا تلقى باللي حسب المعطيات اللي عندك لو تروازيام شومان هو اللي خرجك. دونك هنا ندير لو تروازيام شومان فاسيلمون. دونك عندي بي ايتيغال ا 300 واط، عندي كوس في est égal à 0,6. Donc directement S est égal à P, عفوا نكتب لكم لا فورمول باش تشوفوا. P est égal à S cosinus phi. Donc S est égal à P sur cosinus phi. Donc S est égal à 300 sur 0,6. شحال تخرج لنا 300 sur 0,6؟ divisé par 0,6 تخرج لنا 500 VA. هذه c'est la puissance apparente. هذه pour la première question, déterminer la puissance apparente totale du circuit. معناها donc جاوبنا على déterminer la puissance apparente absorbée. Donc maintenant, donc il faut calculer l'impédance Z. هكذا إذا فهمتوني حاولوا ديروا الشيما وحدكم دو بريفيرونس باش تعلموا ديروا لو شيما لي 3 شومان ولا 4 ولا 5. كل اكزرسيس شحال نومبر دو شومان؟ كاين اللي فيه شومان واحد برك، كاين عندك دو شومان يخرجوا ماشي واحد برك. بصح انت اللي يساعدك ولا اللي يجيك ساهل ولا اللي يربح اللي تربح فيه الوقت هو واحد فيهم برك. المهم انا نشوف كيف نحسب زاد. دونك هي سي لا ريزيستانس بلس لا رياكتانس.
صح. أنا شوفوا لو سيركوي تاعي كيفاش. هذه سي ار ان، وهذه زاد عندها ار وعندها اكس اون سيري. دونك لو كان نحب نخرج هنا لا ريزيستونس ار توتال هي سي ار ان بلس ار، صح. و اكس توتال هذه عندها زيرو، سي ريزيستونس برك، دونك الي زيرو بلس اكس، دونك اللي هي نفسها اكس. هذه سي تري امبورطون. دونك هنا انا نقدر نحسب ار توتال، لو كان نحسب اكس توتال نقدر نجيب ار. دونك حنا واش عطاونا دابا؟ انا المعلومه اللي ننطلق منها، تبعوني مليح، المعلومه اللي ننطلق منها واش هي انه عطاني لا بويسونس اكتيف. سي لا بروميير انفورماسيون ايتيغال 300. وانا نعرف اعلم جيدا من الدرس اللي قريناه انه لا بويسونس اكتيف ني كونسومي، يعني اني كونسومي سولمون بار لا بارتي ريزيستانس، معناه المقاومات هي الوحيده التي تستهلك طاقه اكتيف، استطاعه اكتيف. واش معناه؟ معناه اون رياليتي بي توتال هذه هي سي ار توتال فوا اي كاري. يبقى السؤال المطروح هو الاي. ايوا لو اي يا جماعه، على بالي باللي الاس تساوي او فوا اي. دونك مانتونون نقدر نحسب لو اي. شكون هو لو اي؟ هو الاس سور او. دونك اي يساوي الاس لقيتها 500. لا طونسيون عطاوها لي 50 في لو سيركوي، دونك سور 50 دونك تجيني 10 امبير. صح. دوكا راني لقيت لو كورون، دونك نقدر نحسب ار توتال شحال. دونك ار توتال راح تساوي بي توتال سور اي كاري اللي هي 300 سور 100 est égal à 3 ohms. صح. Cependant, R total est égal à R1 plus R. رجعوا l'exercice. R1 شحال عطاوها لي؟ ما تكونش R1 هنايا. اي عندي فوت دو فرا. المهم R1 هنا نورمالمون est égal à 3. هكذا. R1 est égal à 3 plus R est égal à 3. Donc ce qui implique que R est égal à 0. هذه الأول. دونك باش تشفى لقينا هنا ار توتال ايتيغال 3 والار 1 ايتيغال 3. دونك 3 ايتيغال 3 بلس 0 لقينا الان. دونك يبقى لنا الاكس كيفاش نجيبوها؟ صح. الاكس هنا عندي بليزيور ميثود كيفاش نحسبها. نقدر نحسب لا بويسونس رياكتيف كي تيغال اكس توتال فوا اي او كاري. دونك لازم نحسب لو كيو. الكيو نتاعي كيفاش نحسبو؟ انا كلكم تعرفوا بلي الكيو تيغال اس سينوس في. دونك الاس هي 500 والسينوس في. دونك انا عندي لو كوسينوس في، ما تنساوش بلي عندي لو كوس في تيغال 0.6. دونك نقدر نحسب في، وكي نحسب في نقدر نجيب سينوس في. سينوس في تخرج لي 0.8. هادي شفاو عليها كي يكون كوسينوس 0.6 لو سينوس يكون 0.8. دونك فوا 0.8 وهكذا نقدر نحسب لو 500 فوا 0.8 تعطيني 400. 400 var. هذا سي بويسونس رياكتيف.
صح. اون فوا دوك عندي كيو قلنا تساوي اكس توتال فوا يو كاري. دونك اكس توتال راح تساوي كيو توتال بيان سور سور يو كاري. دونك خرج لي 400 sur 100 خرج لي 4 اوم. دونك اكس تاعي هي نفسها اكس توتال على جال الاخرى عندها زيرو وتساوي 4 اوم. دونك زاد اللي نحوس عليها هي زيرو بلس جي 4. وهكذا راني قدرت نحسب لامبيدونس دو سيركوي زد. وعندي ان اوتر شومان، يعني ماشي بصيف ندي هذا لو شومان. كل واحد كيفاش يقدر يحل التمرين هذا. المهم نورمالمون هنا خلاص ليكزيرسيس دوزيام. انا كوريجيو في لاسيري ولا في الاخر باللي هنايا عندي ار هذه ار ان ايتيغال 3 اوم. نسيت باش نعطيها لكم في لي نونسي. المهم انا ماذا بيا اللي يشوف اي غلطه في السيت في لي بي دي اف هذو ماذا به ينبهني باش كل خطره نصحوا لي زيرور اللي عندنا هذو. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. الى تمرين لاحق ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.